لغة القرآن والحفاظ على الهوية لفضيلة الدكتور خالد بدير. عناصر الخطبة: أولاً، مكانة اللغة العربية لغة القرآن. ثانياً، علاقة اللغة العربية بعلوم الدين. ثالثاً، الحفاظ على الهوية. الموضوع: الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد: أولاً، مكانة اللغة العربية لغة القرآن الكريم. لقد خلق الله تعالى الناس وجعل اختلاف ألسنتهم وألوانهم ولغاتهم آية كونية من آيات الله تعالى، فقال جل شأنه: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى: يعني اللغات، فهؤلاء بلغة العرب، وهؤلاء كرج، وهؤلاء روم، وهؤلاء إفرنج، وهؤلاء بربر، وهؤلاء حبشة، وهؤلاء هنود، وهؤلاء عجم، وهؤلاء صقالبة، وهؤلاء خزر، وهؤلاء أرمن، وهؤلاء أكراد، إلى غير ذلك مما لا يعلمه إلا الله من اختلاف لغات بني آدم. إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن أفضل هذه اللغات اللغة العربية، حيث حظيت بمكانة وأهمية عظمى في الإسلام، وكفى بها شرفا وفخرا أنها لغة القرآن الكريم. قال تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال عز وجل: كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. وقال جل ذكره: وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا، إلى غير ذلك من الآيات التي تشيد بعربية القرآن الكريم. وإذا كان الله تعالى اصطفى من الملائكة جبريل، ومن الرسل محمدًا صلى الله عليه وسلم، ومن الشهور شهر رمضان، ومن الأيام يوم الجمعة، ومن الليالي ليلة القدر، فإن الله سبحانه وتعالى اختار لأمة محمد صلى الله عليه وسلم أفضل اللغات وهي العربية. يقول الإمام ابن كثير في تفسيره معللا لاختيار العربية لغة للقرآن الكريم: وذلك لأن لغة العرب أفصح اللغات وأبينها وأوسعها وأكثرها تأدية للمعاني التي تقوم بالنفوس، فلهذا أنزل أشرف الكتب بأشرف اللغات على أشرف الرسل بسفارة أشرف الملائكة، وكان ذلك في أشرف بقاع الأرض، وابتدأ إنزاله في أشرف شهور السنة وهو رمضان، فكمل من كل الوجوه. ولهذا قال تعالى: نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بسبب إيحائنا إليك هذا القرآن. ويقول الفراء رحمه الله: وجدنا للغة العرب فضلا على لغات جميع الأمم اختصاصا من الله تعالى وكرامة أكرمهم بها. ومن خصائصها أنه يوجد فيها من الإيجاز ما لا يوجد في غيرها من اللغات. ويقول الإمام الشافعي رحمه الله: لسان العرب أوسع الألسنة مذهبا وأكثرها ألفاظا، لذا يجب على كل مسلم أن يحب هذه اللغة، لأنها لغة القرآن الكريم، ولأن حبها من حب الله ورسوله. يقول الثعالبي رحمه الله: من أحب الله أحب رسوله صلى الله عليه وسلم.
ومن أحب النبي العربي أحب العرب، ومن أحب العرب أحب العربية التي بها نزل أفضل الكتب على أفضل العجم والعرب. إن اللغة العربية لها مذاق لغوي سحري عجيب. يقول مصطفى صادق الرافعي رحمه الله: إن هذه العربية بنيت على أصل سحري يجعل شبابها خالدا عليها فلا تهرم ولا تموت، لأنها أعدت من الأزل فلكا دائرا للنيرين الأرضيين العظيمين، كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن ثم كانت فيها قوة عجيبة من الاستهواء كأنها أخذة السحر. وهكذا كانت اللغة العربية لها أهميتها ومكانتها في الإسلام. ثانيا، علاقة اللغة العربية بعلوم الدين. إن للغة العربية علاقة قوية بعلوم الدين كلها، فلا يستطيع مفسر أو محدث أو فقيه أو أصولي أن يتكلم في علمه دون أن يكون عالما باللغة العربية ودلالة ألفاظها. لذلك كثرت أقوال العلماء في هذا الشأن. يقول الفخر الرازي: اعلم أن شرط الاجتهاد أن يكون المكلف عارفا بمقتضى اللفظ ومعناه، لأنه لو لم يكن كذلك لم يفهم منه شيئا. ولما كان اللفظ قد يفيد معناه لغة وعرفا وشرعا، وجب أن يعرف اللغة والألفاظ العرفية والشرعية. ويقول الإمام الشافعي رحمه الله: على كل مسلم أن يتعلم من لسان العرب ما بلغه جهده، حتى يشهد به أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، ويتلو به كتاب الله تعالى، وينطق بالذكر فيما افترض عليه من التكبير، وأمر به من التسبيح والتشهد وغير ذلك. وقال عبد الملك بن مروان لبنيه: يا بني أصلحوا من ألسنتكم، فإن الرجل تنوبه النائبة فيستعير الدابة والثياب ولا يقدر أن يستعير اللسان، وجمال الرجل فصاحته. ويقول الفارابي رحمه الله: القرآن كلام الله وتنزيله، فصل فيه مصالح العباد في معاشهم ومعادهم مما يأتون ويذرون، ولا سبيل إلى علمه وإدراك معانيه إلا بالتبحر في علم هذه اللغة. ومنعوا غير العالم بالعربية المتقن لها من القول في الشريعة. يقول الشاطبي رحمه الله: على الناظر في الشريعة والمتكلم فيها أصولا وفروعا ألا يتكلم في شيء من ذلك حتى يكون عربيا أو كالعربي في كونه عارفا بلسان العرب بالغا فيه مبالغ العرب، وذلك لأن معرفة الدين فرض واجب، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب، والإسلام لا يفهم إلا بفهم العربية. ومن فقه السلف أنهم كانوا يرون اللغة العربية من الدين، فقد كان أبو عمرو بن العلاء يعد العربية من الدين لا تنفصل عنه ولا ينفصل عنها، فبلغ ذلك عبد الله بن المبارك فقال: صدق. ويقول السيوطي رحمه الله: ولا شك أن علم اللغة من الدين، لأنه من الفروض الكفايات، وبه تعرف معاني ألفاظ القرآن والسنة. لذلك قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها تثبت العقل وتزيد في المروءة. إذن فاللغة العربية لها صلة وعلاقة وثيقة بكل علوم القرآن والسنة، فهي تساعد على التفسير وفهم النصوص واستخراج الأحكام منها. ومن ذلك ما روي عن ابن عباس أنه قال: ما عرفت ما فاطر السماوات والأرض حتى أتاني أعرابيان يختصمان من بئر، فقال أحدهما: أنا فطرتها أي ابتدعتها،
وروي عن الأصمعي قال: كنت أقرأ سورة المائدة ومعي أعرابي فقرأت هذه الآية: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فقلت: والله غفور رحيم، سهوا. فقال الأعرابي: كلام من هذا؟ فقلت: كلام الله. قال: أعد. فأعدت: والله غفور رحيم. ثم تنبهت فقلت: والله عزيز حكيم. فقال: الآن أصبت. فقلت: أتحفظ المائدة؟ قال: لا. فقلت: كيف عرفت؟ قال: يا هذا عزيز حكيم. فأمر بالقطع، فلو غفر ورحم لما أمر بالقطع. فقد فهم الأعربي الأمي أن مقتضى العزة والحكمة غير مقتضى المغفرة والرحمة، وأن الله تعالى يضع كل اسم موضعه من كتابه، فدراسة ومعرفة اللغة تحفظ العقول والأفهام من الوقوع في الخطأ أو الفهم المضاد للنص. ومما يذكر في هذا السياق ما رواه أحد اللغويين قال: مررت في طريقي فرأيت جنازة تشيع، وسمعت رجلا يسأل: من المتوفي؟ بالياء وكسر الفاء. فقلت له: الله سبحانه وتعالى. فضربت حتى كدت أموت. لهذا الموقف وغيره عكف كثير من النحاة واللغويين على دراسة علوم النحو واللغة حفاظا على القرآن الكريم وصيانة للسان من الوقوع في الخطأ. ثالثا، الحفاظ على الهوية. إن اللغة هي تعبير عن كيان وروح، والعربية هي تعبير عن كيان وروح وهوية الدين. لذلك كره العلماء الرطانة بغير العربية دون حاجة، بل قال مالك: من تكلم في مسجدنا بغير العربية فأخرجوه منه. وقد رأى سيدنا عمر بن الخطاب رجلين وهما يتراطنان في الطواف فعلاهما بالدرة وقال: لا أم لكما، ابتغيا إلى العربية سبيلا. وكان ابن عمر رضي الله عنه يضرب أولاده على اللحن ولا يضربهم على الخطأ، وضرب علي رضي الله عنه الحسن والحسين على اللحن. لذلك يجب الحفاظ على هويتنا العربية، ولا بد من النظر إلى اللغة العربية على أنها لغة القرآن الكريم والسنة المطهرة، ولغة التشريع الإسلامي، بحيث يكون الاعتزاز بها اعتزازا بالإسلام وتراثه الحضاري العظيم، فهي عنصر أساسي من مقومات الأمة الإسلامية والشخصية الإسلامية، والنظر إليها على أنها وعاء للمعرفة والثقافة بكل جوانبها، ولا تكون مجرد مادة مستقلة بذاتها للدراسة، لأن الأمة التي تهمل لغتها أمة تحتقر نفسها وتفرض نفسها التبعية الثقافية. يقول الرافعي رحمه الله: وما ذلت لغة شعب إلا ذلا، ولا انحطت إلا كان أمره في ذهاب وإدبار. ومن هذا يفرض الأجنبي المستعمر لغته فرضا على الأمة المستعمرة، ويشعرهم عظمته فيها ويستلحقهم من ناحيتها، فيحكم عليهم أحكاما ثلاثة في عمل واحد. أما الأول فحبس لغتهم في لغته سجنا مؤبدا، وأما الثاني فالحكم على ماضيهم بالقتل محوا ونسيانا، وأما الثالث فتقييد مستقبلهم في الأغلال التي يصنعها، فأمرهم من بعدها لأمره تبع. فالعزة كل العزة في اعتزازنا بلغتنا وهويتنا. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إنا كنا أذل قوم فأعزنا الله بالإسلام، فمهما نطلب العزة بغير ما أعزنا الله به أذلنا الله. إن تمسكنا بلغتنا وهويتنا العربية يجعلنا كبارا في أعين الآخرين. يقول ابن شبرمة: إذا سرك أن تعظم في عين من كنت في عينه صغيرا، أو يصغر في عينك من كان فيها كبيرا، فتعلم العربية. فيجب على كل مسلم التمسك باللغة العربية، لغة القرآن الكريم، والحفاظ عليها من كل تحريف أو زيف.
ولنعلم تمام العلم واليقين أن الله سبحانه وتعالى حافظ كتابه ودينه. قال سبحانه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. فعلينا أن نعرف أهمية هذه اللغة ومكانتها، وأن نربي أولادنا على منزلة ومكانة اللغة العربية لغة القرآن الكريم، وأن ندربهم ونعودهم عليها، لأنه لا غنى لنا عنها، كما يجب أن نعتز بها لا بغيرها. وعلينا أن نعلم أن اللغة بحر لا تكفي السباحة فيه، بل أن نغوص في مكنونه ونستخرج منه المعاني الجميلة والبديعة التي تصنعه وتلبسه لباسا جذابا. نسأل الله أن يحفظ ديننا ومصرنا وبلادنا من كل مكروه وسوء، وسائر بلاد العالمين. كتبه خادم الدعوة الإسلامية دكتور خالد بدير بدوي، أداء صوتي محمد القطاوي. تحياتنا جريدة صوت الدعاة، رئيس التحرير دكتور أحمد رمضان، مدير الجريدة الشيخ محمد القطاوي. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.